في 2017 وبالضبط في النهائي ديال كأس افريقيا للشباب اللي كان في زامبيا، لعبه سيدي زامبيا والسنغال. زامبيا رابحه ب2-0 وفي الدقيقه 57 غطرا واحد القضيه غريبه شويه. السنغال غتكون عندها واحد الكوفره وشويه واحد اللاعب ديال السنغال اللي سميتو ابراهيم انداي غيتحضر على التقاشر ديالو بلا حشمه بلا حياه، عين باين والضواء ضاربين فيه والكاميرات شادينو، وغيجبد لك نعم سيدي واحد الكموسه وغيلوحها في الشبكه ديال زامبيا. حكا ما بغاش تدخل الكره خاصنا نحيدوا العكوس. ايوا يا سيدي اللعابه ديال زامبيا ما كانوش سويهلين، عارفين ماما افريكا، خلاو سيدي تجبدها ولاحها وما يجيو ليه. تعال له عيطوا على الحكم ونغطر الروين وضربوا فيما بيناتهم. ولكن زامبيا واخا هكاك دات الكاس. داكشي علاش الا جاك هذا الموضوع غريب اليوم غندويو على الملف الاسود ديال الكره الافريقيه اللي هو السحر والشعوذه عند الانديه واللاعبين الافارقه. واش بصح هادشي كيعاونهم وكيربح شي ويخسر شي او لا مجرد وهم؟ اللعابه المغاربه لاحظتوا مؤخرا ولاو كيخرجوا بتصريحات اللي اللعابه اللي لعبوا شحال هذه في افريقيا كيقول لك كنا كنمشيو لافريقيا كنلقاو الشعوذه عين بين، كيديروا لنا بودر، كدير لنا الحكه مثلا كيديروا لنا في الفيستير. كاين هادشي ديال الطقوس 100%. وكيف لو ان من اشهر الحوادث هي اللي كانت في 2002 اسطوره حارس قدو قداش اللي هو توماس نكونو غيخرجوه البوليس بالمينوط في الدومي فينال ديال الكوب دافريك اللي كانت في 2002 في مالي. نكونو واش دار؟ ضرب شي واحد دار لا ما دار حتى حاجه. شرطي مالي غادي يشوف الحارس الاسطوره توماس نكونو خدام كيدير قال لك شي تعويذه سميتها الكريكري، خدام كيديرها في الارضيه ديال الملعب. وهذا الكريكري بحال نقولوا هو الجداول ديال الشعوذه ديال هاد الافارقه. ايوا سيدي في غيعيط على صحابو البوليس وغادي يجيو يهزوه ويخرجوا بالمينوط، والصور ديالو انتشرت في الجرائد العالميه كلشي دوا على هاد الشوهه اللي كان كيدير توماس نكون اللي هو اسطوره في الحراسه. ورغم ذلك ربحات الكاميرون ب3-0 في هذا الماتش هذا. واللي خاصك تعرف قبل ما نتعمقوا مزيان في الموضوع ان كاين انديه ومنتخبات عندها ميزانيه خاصه بالنفقات الروحيه. كيفاش؟ الشريف صحيفه فرنسيه اكدت بان اللاعبين عندها في افارقه كيخسروا وكيصيفطوا اكثر من 100,000 يورو في العام، يعني اكثر من 100 مليون ديالنا كيصيفطوا للمعالجين الروحيين باش ما تجيش الاصابه، باش تكون عنده قبول، باش تشري شي فرقه واعره، باش يماركي وباش ما يشدش فيه السحر ديال واحد اخر. وكيامنوا بهذا الشيء ديال بصح. يقدر الا قال لي المعالج الروحي هذا الماتش عندك راه ما فيهش ما طالعش لك فيه الميمون يقدر ما يلعبش. ولا عقلتوا في الحادثه الشهيره اللي كانت في النهائي ديال الكان ديال 2015 غانا لعبت ضد الكوت ديفوار شويه باك اندري ايو حتى كيديروها اللعابه الكبار واللي دوزوا كره زوينه واللي كيديروا هذيك العياتات. وداخل اندري ايو شويه تبدا كيرش واحد البودره بيضاء في التيران والكاميرات شادين والفيديو تشاف في العالم كامل. رش تشبع في الاخر الكوت ديفوار هي اللي دات الكاس. غتقول لي اذا التخربيق راه ما كياثرش. لا كياثر. واش انت كتشرك بالله؟ لا تصنت ليا. كيفاش كياثر هادشي اللي نفسي على الاداء البدني؟ ركز معايا. نفس الشيء اللي طرا للمنتخب ديال مصر في 2010. مصر بطل افريقيا 3 المرات ديك الساعه، عنده لعابه مزيانين، غادي ضد من غيلعب ضد النيجر وفرقه عيانه ديك الساعه، وباقي عندهم ديك الساعه المدرب المخضرم حسن شحاته. شويه كيتفاجئوا المنتخب المصري بان النيجر مدخلين ساحر للملعب ومعاه معزه وكيدور بها التيران كامل، وفي الاخر ساله دار لي مورا الشبكه ووقف ديك المعزه وبقى كيدير شي طوق وسط. والمشكل وصل ان عمر زكي مشى غيتشابك مع داك السحار باغي يضارب معاه. قبل ما يجيو التيران المصريين ديجا سامعين على النيجر والطقوس ديالهم. اشنو دار ابو تريكه؟ فرق المصاحف على الدراري باش ما يشدش فيكم هادشي ديال السحر وهاد الشعوذه. ايوا سيدي ديجا المصريين داخلين التركيز ديالهم مشتت، ومني جاز شافوا ديك المعزه ما بقاش عندهم لا تركيز لا والو، غيخسروا ب1-0 في ماتش مفاجاه. مصر كانت في الطوب ديالها، وهذا هو اللي علميا كيتسمى بتاثير التوقع السلبي، نوسيبو افيكت. عقلوا على الكلمه مزيان. لعاب كيشوف معزه كتخلعو كيقول بان هذا راه كيدير لي شي حاجه غتاذيني. شنو كيوقع ليه؟ كيتستريسا. ملي كيتستريسا كيتفرز هرمون الكورتيزول والادرينالين السلبي. النتيجه مباشره العضلات ديالك كيتشنجوا، الركابي ديالك ما كيبقاوش خدامين مزيان، واهم حاجه هو التشويش في الرؤيه، واللاعب كيخرج من الماتش وباقي ما بداش فيه. ولا جاك هادشي غريب فراه كاين لعابه الا خرج من الماتش نفسانيا ما كيبقاش يلعب. نجم كيضيع بيلانتي الا خرج من الماتش بالعقل ديالو النفسيه ديالو ما كيبقاش يقرقبها في التيران. باش تعرفوا التاثير ديال التوقع السلبي على الجسم ديال الانسان. وهادشي اللي كان وقع في الدوري الاوغندي، فيديو راه مشهور. المهم لعبه فرقه ضد فرقه، واحد كيتيري على الشبكه ما كتبغيش تمار، كضرب في بوطو ديما وغيبقى سامر على داك الجول. علاش؟ حيت عرفوا حاط شي حاجه في الشبكه. اشنو غادي يطرا؟ غيبقى قريب من الشبكه وغيتسنى الجول تيبعد عليها. اون فوا الكارديان غادي يمشي يلعب واحد الكره للمهاجم السعود ديال الفرقه الاخرى، غيطير للبارا وغيحيد منه هذاك الحجاب ولا ما عرفتش داك الشيء، وغيهرب به وغيديه للفرقه ديالو وغتنوض روينه. والمفاجاه ان الحارس مني حس بان داك الشيء اللي كان حامي ليه الجول مشى. اش وقع ليه؟ من اول هجمه تهزت ضربات سعود خشاها في الشبكه مارك. هنا كيبان لنا التاثير السلبي خدم مع الحارس والتاثير الايجابي خدم مع اللاعب اللي كيتسمى بالبلاسيبو افيكت.
ولا اللي كيتسمع علميا بالتاثير الدواء الوهمي. ملي كتكون جداتك كبيره في السن وكديها مثلا الطبيب، كتكون عيانه مسكينه كتدخل الطبيب كتخرجها من عند الباب ديال الطبيب كتقول ودابا شويه، مع العلم ان الطبيب راه غير كشف عليها، راه ما عطاها لا دواء لا والو. لانك مباشره ملي كتحس بواحد الاحساس ايجابي بانك الطبيب راه كيداوي ولا كيعالج، كتفرز مباشره الدوبامين والاندروفين، جوج ديال الهرمونات بوجهم كيقللوا لك نسبه الالم في الجسم وكيعطيوك طاقه سبحان الله العظيم، وبالتالي كتحس براسك وليتي مزيان، كتقول دابا بخير. هادشي اللي كيوقع للناس اللي مساكن كيمشيو كيديروا هاد الامور دي، كيمشي يسبب، راه كيمشي يدير السبب هو كيمشي على اللي كيسبب به، بطبيعه الحال امور شركيه. كيمشي يدخل عند الفقيه اش كيدير ليه؟ كيبقى يخبش عليه تمايا، الفقيه براسو ما قالش يداوي راسو، كيخرج من عنده كيقول لك دابا مزيان. هذا هو البلاسيبو افيكت، عقلوا عليهم مزيان هاد جوج كلمات اللي قلت لكم. وهذا الشيء اللي وقع بالضبط الماتش ديال السنغال وفرنسا في 2002. فرنسا ديك الساعه يلاه بطله كاس العالم، غتلعب مع السنغال، كل غير ربح باينه فرنسا. المدرب الداهيه برونو ميتسو قال لهم انا واخا ما كنامنش بالسحر ولكن اللعابه ديالي كيامنوا به، كيتموتيفاو بهذا الشيء هذا، خليتهم اسيدي يجيبوا داك الشيء ديال الشعوذه ديالهم وخليتهم يديروا التخربيق والطقوس ديالهم. ايوا هذا الشيء اللي وقع بالضبط. اللعابه ملي جابوا معاهم طبيعه الحال مشعوذ ديالهم اللي كيكون دائما مع الفرقه، داروا ديك الطقوس ديالهم، حسوا براسهم بان معاهم قوه، تفرز الدوبامين، عطاهم قوه كثيره بلا منشطات بلا والو، تقاتلوا في الماتش وربحوا لك فرنسا. ولكن باش نكونوا منصفين هذا الشيء راه ما كاينش غير في افريقيا، كاين في العالم كامل، في اوروبا، في امريكا الجنوبيه والشماليه، كاينين لعابه كبار كانوا ضروري كيديروا واحد الطقوس مقدسه. كاين لعابه اللي كيلعبوا بواحد الكوطاس معين، بحال في 98 في كاس العالم لورون بلون كان ضروري خصو يبوس الصلعه ديال بارطيز هو زيد كيف عندو هذيك هي الحظ. عند يوهان كرويف كان خصو يمدغ المسكه ديالو بواحد الطريقه معينه باش كيجيه الميمون في هذاك الماتش. دونك هاد الامور الشركيه هي اللي كتخليهم يقتنعوا ان معاهم واحد القوه كتحميهم وكيوقع الكيمياء وفعلا الجسم ديالهم كيتغير وكيعطي اكثر. ولكن من اغرب القصص هما ديال كوت ديفوار ملي ربحوا الكان في 92. كتقول الروايه الشعبيه بانهم ربحوا الكاس افريقيا لانهم مشاو طاقم من المنتخب، مشاو شي قريه كتسمى اكراديو، وعدهم هذاك الطاقم الايفواري بانهم الا ربحوا كاس افريقيا فانهم غيتهلاو فيهم وغيعطيهم قد وقد، وداك الشيء اللي كان ربحوا كاس افريقيا. ولكن ما خلصوش السحاره. اش غيوقع؟ السحاره قال لك توعدهم بانهم 20 عام ما عمرهم يتوجوا بكاس افريقيا. والغريب في الامر هو ان هذاك الشيء اللي وقع ان الكوت ديفوار بالنجوم ديالها في الطوب ديالهم، تخيل معايا ديدي دروغبا، الاخوه توري، الاجنحه اللي كانوا كيطيروا، لعابه كنقول لك في النيفو العالي ديال الكوت ديفوار، وما داش كاس افريقيا امتى؟ حتى 2002 شي واحد من الطاقم جار هذيك القريه ولقى بان الهضره دايره تما بان الصحراء من دارين لعنه لهذا المنتخب، ومشاو دور معاهم وجاب لهم كادوات باش يحيدوا اللعن. وكيقول لك من بعد حيدات العكوس والساحل العاجل ربحوا كاس افريقيا في 2015. اما اللعنه ديال استراليا بوحدها في 1970، استراليا كانت لاعبه ضد زيمبابوي اللي كان ديك الساعه سميتها روديسيا، وباش يربحوهم الاستراليين قال لك استعنوا بشي ساحر موزمبيقي. دابا السحر ديال باش ديال الموزمبيق، السحر ديال الموزمبيق كيغلب على ديال الزيمبابوي، عقلوا معايا مزيان. قال لك اسيدي شد شي عظام ودفنهم ودار شي لعيبات وشي طقوس باش يضمن الفوز ديالهم في هذه المباراه. ولكن استراليا وعدت الا ربحوا في هذا الماتش غادي يديو ليه الامن. استراليا ربحات ولكن ارتكبوا خطا قاتل لانهم ما عطاوش الامانه لهذاك الشريف ديال الموزمبيق. وقال لك اسيدي هو يغضب ويدير لهم اللعنه. واستراليا ما تاهلاتش لكاس العالم 32 عام من ديك المره من 1970. وامتى غادي يحيدوا هذه العكوس؟ في 2004 غيمشي شي مذيع استرالي سميتو شي جون سافران غيمشي لافريقيا وغادي يعطي تعويض لهذاك الساحر باش يفك لهم اللعنه. وفي 2005 مباشره غادي تاهل استراليا اخيرا لكاس العالم. بغيتي تشوف الطقوس الغريبه ديال السحر والشعوذه تفرج في الدوريات الافريقيه. كاين فرقه ما كتدخلش للتيران الا بظهرها كيفاش؟ هي شريف كاينه فرقه ما كتدخلش التيران انت كتعفط في واحد الطبسيل ولا سطل ما عرفت شنو فيه كيعفطوا فيه عاد كينقصوا يدخلوا التيران. ومشاو بعيد كاينين فراقي ما كيدخلوش للفيستير. تخيل معايا انهم ما كيدخلوش للفيستير ديال الفرقه الاخرى. الفرقه اللي ضايف في هذاك التيران ما كتدخلش للفيستير. لا سيدي دايرين لينا تما الساكته والمسكوته ما خصناش ندخلوا حنا تما. اش كيديروا؟ كيبدلوا في لوطيل اولا كيبدلوا في الكار اولا كيبدلوا تما في حدا التيران. وهذا الشيء معروف عنده في افريقيا. وفري لعابه مغاربه اكدوا بانك الا دخلتي للفيستير كيديروا لك واحد البودر كدير الحكه عاود ما تلعب كتبقى خدام كتحك انت وصاحبك. كاينه فرقه اخرى ما تدخلش لك من الباب الرئيسي دايرين لك معلم شي حاجه تخطاها ما غتبقاش تلعب مزيان. قال لك سيدي ما ندخلوش من الباب الرئيسي كيدخلوا من ابواب متفرقه. وزيد كذا طبعا الحال تقول لي الفيفا ولا الكاف واش ما كيمنعوش هادشي. الفيفا ولا الكاف ما كيامنوش بالسحر ما معترفينش بالسحر كقوه خارقه وانما كيعتبروه كتشويش ولا اثاره الجماهير. هذه هي العقوبه ديالو. يعني ما غتعاقبش انك درتي السحر الخصم تعاقب انك درتي تشويش ولا شي حاجه لحتي شي حاجه تما وضيعتي الوقت وصافي. يعني القانون كيحارب الاستفزاز ماشي الارواح. افريقيا كيقول لك الاوروبيين عندهم كوتش مونطال ديالهم اللي كيعاونهم كيحفزهم على المباراه. حنا عندنا هذا ديونا على قد قالنا حنا كنديو معنا مشعوذ ضروري يكون معنا. ودابا جا الدور ديالكم في لي كومونتير كتبوا لي واش بصح هذا السحر
فعلا لعب ضد بعض الفرق في الماتشات ام مجرد شماعه كنعلقوا عليها الفشل ديال بعض الفرق. انا يوسف، وهذه كانت الرحله ديالنا في عالم السحر في كره القدم الافريقيه. ما تنساش تابونا في القناه، فعل الجرس باش يوصلوك دائما الفيديوهات انت الاول، بارطاجي الفيديو مع الاصدقاء ديالك، خلي لنا شي كومونتير زوين وزيد كاتي.